कैसे खूबसूरत नामों का मालिक है। अर्रहमान अर्रहीम, अल-मलिक अल-कुद्दूस, अस्सलाम अल-मुमिन, अल-मुहैमिन, अल-अज़ीज़, अल-जब्बार, अल-मुतकब्बिर, अल-खालिक अल-बारी, अल-मुसव्विर, अल-गफ्फार, अल-क़ह्हार, अल-वह्हाब, अर-रज़्ज़ाक़, अल-फ़त्ताह, अल-अलीम, अल-क़ाबिद, अल-बासित, अल-ख़ाफ़िद, अल-राफ़िअ, अल-मुइज़्ज़, अल-मुज़िल, السميع البصير، الحكم العدل، اللطيف الخبير، الحليم العظيم، الغفور الشكور، العلي الكبير، الحسيب الجليل، الكريم الرقيب، المجيب الواسع، المجيد الباعث، الشهيد الحق، الوكيل القوي، المتين الولي، الحميد المحصي، المبدي المعيد، المحيي المميت، الواجد الماجد، الواحد الأحد، الصمد القادر المقتدر، المقدم المؤخر، الأول الآخر، الظاهر الباطن، الوالي المتعال، البر التواب المنتقم، العفو الرؤوف، مالك الوالي المتعال، البر التواب المنتقم، العفو الرؤوف، مالك الملك ذو الجلال والإكرام، المقسط الجامع الغني المغني، المانع الضار النافع النور، الهادي البديع الباقي الوارث، الرشيد الصبور جل جلاله، ذلكم الله ربكم الحق، ये है मेरा आपका अल्लाह।